السلام عليكم l'équipe، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم غادي نهضروا على العياشه، على المراركه. Je dis bien مراركه، ما نقولش مغاربة parce que c'est هذوك بالنسبة ليا ماشي مغاربه، عياشه. فهمتوا ليكا؟ هادو خولوا اي حاجة ايجابية يردوها مغربيه، واي حاجة سلبية يردوها bien sûr جزائريه. اي حاجة positive يخولوها، ينسبوها ليهم، soit الزليج، soit قفطان، soit كراكو، soit بقلاوه، بالك غادي يدوها. اي حاجة يدوها، اي حاجة négative ينسبوها للجزائر. هادو مرض بحاجة سموها الجزائر، صح ولا علينا. غادي نهضروا على موضوع تاع الامام والقط. رب العالي، انا هذا الموضوع يا رب العالي هبلني. دروك هادو حيوانات ولا لا فقاريات ولا ما فهمتش انا هاد المغاربة شي يكونوا. قال لك قط والامام، قال لك مغربي. يا رب العالي، امام ما طلق قط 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 قط، يا قط قط ما طلقوش. ايش تقالع ما عندي هادو؟ هذا ربي. شوف شوف، غادي نفهمكم هاد الحياة. ربي سبحانه وتعالى بمناسبة هذا الشهر الفضيل راه زيفت لكم رسالة يا المغاربة. ربي زيفت لكم رسالة، بين لكم بلي كل الانسان كان يكون في الصراط المستقيم، يكون يصلي يصوم، ربي سبحانه وتعالى يكون راضي عليه. زيفت له هذيك القطة عنده، سلمت عليه وراحت، علامة من علامات الرضا الله سبحانه وتعالى على العبد. هذه غير مفروغ منها. هذا mais ربي يصيفط لكم message. ديك القطة ما راحت سلمت على كراعه ولا راحت سلمت على يده، راحت سلمت على خده. راكم فاهمين؟ غير هذه preuve وحده بلي قط جزائري، بلي سلم هنا. هذاك القط كون موالف انا يشوف السلام على اليد ديال الكرعين، كون سلم له على الكرعين، بصح شافها بلي سلم له على وجهه. بلي احنا les Algériens كي نسلموا على انسان نسلموا عليه هنا في الخدود هنايا كاع تسلم. شوف، كاينه حاله خاصة اللي تسلم على الرجل، كي تسلم على الوالده. الوالدة تستاهل تسلموا لها على رجلها، ولا الوالد يستاهل تسلم له على رجله ولا يده. هادو زوج يستاهلوا، الاب تاعك والام تاعك، parce que هادو ضحوا على خاطرك، هادو souffrوا على خاطرك. هذيك كيما يقول لك اضعف الاشياء. donc يا المغاربه، ربي سبحانه وتعالى زيفت لكم message، قال لكم اتقوا، فهموا. قال الرب قال لكم فهموا باللي هذه تاع اليدين تاع الكرعين ما بقاش هاد الصوالح، ما بقاوش. اتقوا الله، اتقوا الله. كاين غير امير المؤمنين، قلت لكم اللي فاتت، عمر بن الخطاب رضي الله عنه، الله يوسع، الله يرحمه ويوسع عليه. راكم فاهمين؟ à part هذاك ما كانش هذاك امير المدمنين. تما كاين الحشيش، كاين الزطله، كلش ماشي، راك فاهم؟ كلش يدور. هاي والله يا خوتي راه يخسر، خوتي المراركه راه يخسر لكم. فيقوا يا ربكم، استغفر الله العلي العظيم، فيقوا. نهضر معكم مفاعل شوية parce que ما عندكمش مخ، لا فقاريات. الفئة هذه كاع العياشه هذوك لا فقاريات، ما يخموش. راكم فاهمين شنو معناتها لا فقاريات ولا ماكمش فاهمين؟ Je dis bien لا فقاريات. الحيوان لا فقاري ما تعرفه لا ذكر ولا انثى. C'est bon ولا نزيد نهضر اكثر؟ لا فقاري ما يتزوج مع روحه. بالتالي ايوا فهموها كما بغيتو. خوتي تهلاو في رواحكم. تحيا الجزائر، تحيا الشعب الجزائري، تحيا الدولة. شوف، تحيا حنا، بالتالي تحيا حنا. ايا السلام عليكم.